السلام عليكم وحياكم الله في فيلوج اثنين. انا وايد مستانس على ردود الفعل اللي انتم طرشتوا لي اياها على الفيديو الاولي. وايد جاتني مسجات على الواتساب على الدايركت، في ناس حتى اتصلت قالت لي ايش صاير عندك وذي، فانا وايد ما توقعت هذه ردة الفعل. وياتني اسئلة على الفيديو اللي حطيناه امس انه ليش شرينا الفود تراك، والسبب الرئيسي ان شرينا الفود تراك هو الحرية. أنا كطباخ عندي حرية أسوي اللي أبي، دايما الواحد يدور حريته في الطبخ. إذا نسوي إحنا كونسبت مطعم، خلينا نقول سوينا كوفي شوب، والله سوينا مخبز، والله whatever the concept هو اللي موجود اللي قررناه، خلاص حطيناه في إطار مخبز، حطيناه في إطار برجر، حطيناه في إطار سالاد بار، فخلاص حطيناه في الإطار. يوم الواحد يبي يطور المشروع او يبي يغير ريسبي او يغير اللي في باله، خلاص هو صار في الاطار اللي هو موجود فيه. فمن الفود تراك احس انه ما في هذا الاطار بيعطي حريه حق الطباخ انه يغير. شغله رقم اثنين، بسبب انه ما في موجود خدمه في الفود تراكس عامه، الطبابيخ هم اللي يتحكون مع الزباين عند الفود تراك، فنقدر ناخذ ارائكم انتم يا ناس بسهولة. عجبك السندويتش، عجبك الطبق، عجبتك الأكلة، عجبتك الوجبة، عجبتك الحلاوة، whatever it is، نقدر ناخذ ردود الفعل on spot. فالواحد يقدر يغير ويقدر يتدارك نفسه لو كان هو غلطان، وبالعكس يقدر يطور ويطور ويطور كل يوم. المنيو في الفود تراك دائما يكون قصير، لأن بسبب المساحة اللي موجودة فلازم نخليه قصير. فإذا الواحد خلى المنيو قصير فيقدر لازم يخلي الكواليتي فيري هاي. فلاحظت ان ولات الفود تراكس الكواليتي مال الأكل مالهم الناجحين ان الكواليتي مالهم عالي جدا والمنيو قصير جدا، فالواحد يقدر يضبط أموره. و this is something fun to be very honest. الشيء الثاني الفرق بين مطعم وفود تراك، المطعم مكلف كثير. يعني المطاعم هاليومين اذا واحد بيجهز تجهيز صح يكلف فوق 100,000 دينار، ساعات يوصل حتى حق نص مليون سعر المطعم بس انه يجهزه حق الليفل اللي هو يحتاجه من الديكورات، من الديزاينز، من وكل ذي، وهو ما يملك المطعم، هو مستأجر المطعم. الأجار ترى يقص الرقبة، عندك زباين الأمور طيبة، بس يوم اللي ما عندك زباين الأجار واقف لك، فهاي صعب. الفود تراك الواحد يقدر يملكه. أنا الحين شريت الفود تراك، الفود تراك واقف عندي في البيت، اشتغل ما اشتغل خلاص there is no cost زيادة عليه. فالتكلفة العامة حق رانينج فود تراك بسبب ما في خدمة، بسبب انه ما في ايجار، بسبب ان المساحة الصغيرة، فالعمال اللي موجودة فيه كلش قليل. يعني طباخ ويمكن ويا واحد مثل ما قلت لكم صالح ان شاء الله بيكون وياي في الفود تراك، او مثلا شخص ثاني بعد، خلينا نقول 3 إلى 4 موجودين في الفود تراك، فهاي ينزل التكلفة. نقدر نعطي جودة عالية من الاكل في اسعار اقل بسبب انه ما في الاوفر هيد كوست اللي موجود علينا كمطعم. ساعات تساؤلي اطرحه دائما كنت حق نفسي، شفت وايد في فود تراكس في المنطقة، في البحرين، في السعودية، في الكويت، لاحظت ان بعضهم اسعارهم عالية. انا هاي كان دائما تساؤل، اذا ما عندك اوفر هيد ليش سعرك يكون عالي كأنك قاعد في مطعم؟ المفروض السعر يكون انزل. لاحظت ان اكثر نجاحا الفود تراكس انه يكون جودتهم عالية وسعرهم معقول او نازل وسهل حق الاوادم. هاي بالعكس يخلينا احنا نستانس ونتحرك ونبيع ان شاء الله اكثر. فهاي اول قانون حطيته حق نفسي حق رانينج الفود تراك، انه لازم جودة الاكل بتكون عالية والسعر في متناول ان شاء الله الجميع. ودائما ارائكم انت موجودة، وقولوا لي اذا صح هاي النقطة والله لا. مثل ما قلت لكم بالامس ناطر الكهربائي، نبي نشغل على الاقل الفود تراك هنا عندنا في البيت عشان نبتدي فود تيستينج، نشيك الاكوبمنت مره ثانيه لان شيكناهم اول يوم شرينا الفود تراك. احنا بنشيكه في الواقع، نبي نشوف شنو الريسبيز اللي نقدر نسويها. عندي بعض النقاط بعد هني اللي حطيتها. عندكم حرية التنقل حق الفود تراك، هاي شيء وايد مهم. عادة إذا أنت استأجرت مطعم في مجمع أو في حي ما، هذا المجمع يمكن يتغير مع الوقت. أول سنة ممتاز جدا، ثاني سنة جميل جدا لو واد معرفته أكثر، من السنة الثالثة تشوف أن المجمع والله ذي الموقع يتغير مع الوقت. كانت عليه ريل هالمكان the place to be، عقب فترة طلع مكان أحسن منه، مكان على البحر، طلع مكان بعيد معزول في خصوصية بيتفوق على ذي المكان. لوكيشن دائما هو السؤال، والإيجار يرتفع بحد ذاته بسبب اللوكيشن.
الفود تراك نقدر نغير لوكيشن لان ينسحب، او اذا كانت سيارة ناخذها ويانا اي ما كانت. من النقاط الثانية اللي جاتنا الاسئلة اللي موجودة عندنا اليوم، انزين شنو الاشياء اللي نحتاجها مساندة حق الفود تراك؟ شيء رئيسي الواحد يحتاجه حق الفود تراك اللي هو مطبخ خارجي، اذا كان مطبخ البيت ولا مطبخ رئيسي. احنا عندنا الحمد لله مطبخ رئيسي فنقدر نعين الفود تراك، لانك ما تقدر تجهز الاشياء اللي موجوده. شغله ثانيه في ليميتيشن حق الفود تراك اللي هو المساحه غير متوفره داخل الفود تراك، فما تقدر تحط مواد كثيره، فالمنيو لازم يكون مركز وصحيح. عندك غير ذي الاشياء اللي شفناها ان الفود تراك في ريستريكشن على الكهرباء، الماء، الغاز. مثلا في البحرين ممنوع استخدام الغاز في الفود تراك، الكهرباء لازم تاخذها معاك، او اذا انت محظوظ تقدر توصل الكهرباء في مكان ما، والماء كذلك. اليوم يوصلنا حق النقطة امس مثل ما قلت لكم ان نحاول نشغل كهرباء في الفود تراك اللي عندي، فاوريدي الكهربائي شغال على الفود تراك، فحياكم خل نروح نشوف شنو وصل له. قبل لا انسى بقول لكم عيدكم مبارك، والله يعود عليكم بصحة وسلام ان شاء الله، وعلى جميع المسلمين، وحج مبروك ومبرور حق المحظوظين اللي حجوا السنة. مثل ما قلت لكم الكهربائي اوريدي شغال على الكهرباء، المفروض خلصوا بس ما اشوف اتصل لي، فالحين حياكم وياي بنشوف شو وصل له. الحين وصلت عند الفود تراك بس ما اشوف الكهربائي، شكلهم مشوا، بس خل اتاكد اذا تشتغل الكهرباء. ما شاء الله هاي عندنا الكهرباء اشتغلت. خلينا نتاكد شنو هالسويتش يسوي. اوكي الحمد لله رب العالمين. هالاكزوز فان اشتغل. عندنا هني المكيف، والمكيف اهم شيء المكيف، تسمعون صوت الاكزوز. اوكي هاي شلون يشتغل، لازم اكتشف شلون المكيف يشتغل، اذا في له ريموت والله في شيء، لانه ما عندي ريموت حق المكيف. بس الحمد لله رب العالمين اوفرول اشتغلت الاشياء. خل اطفي الاكزوز عشان تقدرون تسمعوني. الحمد لله الاشياء اشتغلت وعندنا كهرباء. علي بس اشغل الحين المكيف ونبتدي نعدلها من داخل. مثل ما وعدتكم بسوي لكم فيديو 360 تفصيلي حق الشاحنة، براويكم شنو فيها اشياء داخلها، وشنو الاشياء اللي ابي اغيرها، وبعض المعدات اللي موجودة وشنو نقدر نسوي في هالمعدات عشان نقدر نبتدي نشتغل فيها. الشباب اللي عندهم فود تراكس اخذوا راحتكم وطرشوني معلومات، انا متاكد في اشياء انا ما افهمها ما مرت علي، فانتم اقدر استفيد منكم، وبالعكس خبراتكم ترى مطلوبه. الاوادم كلها تبي تتعلم، الناس تحب تتعلم هاليومين، فاخذوا راحتكم تواصلوا وياي، وان شاء الله اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي باكر تفصيلي عن الفود تراك. والسلام عليكم.